لله يعني شغل خفيف الحمد لله. وين مكانه هذا؟ في القرارة. راح جسر بالضبط، جسر القرارة. قول يا رب. قول. نزلها بقى كبيرة، نزلها. لا استنى شوي، يلا روح. تعال تعال. وين هذا؟ وين يا زلمة؟ ايوه ايوه جاي. لا يا زلمة. تعال يا عم.